ان شاء الله غدوه ما نصبحش لاني نزيد في كلمة. يا كي عرفتو يا الماكله ما عنديش باش ناكل. والله الفريجيدير تاعي فيه الماء، فيه قرعه، هذه jamais ننساها سيدي ربي، فيه قرعه ما شفيتش لا Evian ولا، وماشي حتى Evian، الماء تاع الروبيني نعمر ونعاود نحط في الفريجيدير السخانه، فهمتيني؟ عندي قرعه نعمرها. وكانت صاحبتي الهام العنبيه عندي تعطيني 20 اورو مرة في السمانه ولا مرة في 15 يوم باش ناكل بهم. واروح انت وعيشي 15 يوم ب 20 اورو، جاية من لبنان يد القدام يد اللور. هم يشفاو عليا les followers تاوعي القدم، يعني ماشي هضره عم تجيبها هيك من راسي. les followers تاوعي على بالهم اللي يتبعوا فيا من بكري في 2016 و 2017 و 2018، على بالهم كيفاش كنت. ودلو كانوا يلعبوا بيا ويتمنيكوا بيا ويكذبوا. هذا جا شوفي الخير اللي داروا فيا. انا من النوع من الناس اللي تسوين فيي كذي اسوي فيك كذي. الناس اللي تعرفني على بالها بليك انا je suis vraiment comme ça، نمشي مع الناس بنيتي و je suis très gentille، je suis très serviable، je peux te donner quand j'aime la personne، je peux tout donner. هو جا لعندي خرجني من الميزيريا، الكرا تاعي خالص، اللبسه وليت نلبس يا اختي، القشه تاعي كاع وليت نخيط فيه، السليبات ما كانوش عندي يا مامي، شرالي كلش، دار لي الفم، شرالي عمر لي، هاكي هاكي هاكي، اخرجي مع صحاباتك، هاكي كولي هاكي، شبعت ماكله معاه، كنت مشتاقة. et après voilà دارها بيا، بصح ما نقدرش غير على الملح. المذلوله خانك، لا ما خانيش، تزوج على سنة الله. نتوما رجالكم راهم ينيكوا القحاب يا بنت القحبة، راهم يخرجوا وينيكوا ويكحلوا على الترمين وعلى النساء ويهضروا معاهم في الفيسبوك وراكم لاصقين في جنابهم، وما يهضرش مع وحده ولا زوج ولا ثلاثة ولا يروح ينيكوا دايرين كلش وراكم معاهم. وزعما تجيو عند اللي كيما انا تسبوا. الا تزوج بصحته صغير عليا ب 11 سنة. الحاجة اللي خسارة برك كيما جابليش وحده بومبا، هذه اللي قلت له، هذه اللي غلطت فيها، قال لي عندي البومبا، فهمتيني؟ خليه يدير وليدات بصحته. الطريقة اللي سواها ما حبيت وانضريت وبكيت وبكاو من الناس معايا، كثر خيركم. mais اخر خليه يدير الاولاد، مبروك عليها بصحته. انا نشري لها سليبات، انا نوري لها les poses، يجيبها لي نعلم لها الكاماسوطرا. حنونه تعرفي الكاماسوطرا ولا لا؟ لا روحي سقسي عليه، خليه يدير الاولاد، خليه يدير حياته. انا عجوزه كبيرة، هو مسكين في عمره 31 سنة مازال ما قفلش même pas 32 سنة. ياك راهينيك فيا يجيبها لي، يوصلني وين حبيت، يديني وين حبيت. الناس اللي يقولوا ريبيكا تخدم عليه، سقسيو الناس اللي يعرفوه، خدام على روحه هذاك ذرقاز. نعاونو يعاونني اخ، OK هذه 100%، بصح قولوا واش يجيب لي واش يحط لي، ماشي بدراهمي بدراهمو. راجلي انا ما يحبش الخدمة. نتوما اصلا هذا هو النصيحة اللي قلت لكم المرة اللي فاتت، كي تشوفوا طفله دبزت مع راجلها ولا الا تقدر تواسيها بكلمه طيبة من شان شو تطيب خاطرها، OK. بصح باش تتدخل في وسط العلاقة ما يدخل ما بين المراة والراجل غير الجلاخ. انت عليك tu me soutiens dans ma douleur, je te soutiens dans ta douleur, mais jamais je viendrai te dire bla bla bla, surtout كي يكون الجرح جديد. الانسان اصلا منهاره، كنت تقولي لها ولد قحبه تقول لك oui، اللي تقوليها لا تقول لك oui، بصح لازم لك الوقت باش تستوعبي. slowly slowly، قالهاش piano piano، doucement doucement. غدوه صاحبتك تتفارق مع راجل ولا صاحبها، هي تولي ليه وانت تربحي العيب. انا هذه اللي فهمت في الدنيا هذه.